وكلما ذل الإنسان لربه وعرف أنه ما من نعمة إلا والله وليه، وما من نقمة إلا والله قادر على أن يدفعها. سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي بسط الأرض، سبحانك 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 لا ملجأ. يقول سبحانه الذين يحملون العرش ومن حوله، نقول كما قال الله إن حملة العرش ومن حول العرش، والعرش الله جل وعلا مستغن عن ذلك كله، وحملة العرش وسائر الخلق فقراء كل الفقر إلى الرب تبارك وتعالى، والله جل وعلا وحده له الكبرياء والعلو، فكتب على عباده أن يسجدوا له، والسجود أعظم ذلة من حيث الموطن والموقع. وكلما ذل الإنسان لربه وعرف أنه ما من نعمة إلا والله وليها، وما من نقمة إلا والله قادر على أن يدفعها. إلهنا أشرقت بنورك السماوات، وأنارت بوجهك الظلمات، خشعت لك رقابنا وخشعت لك قلوبنا، لتدخلنا في رحمتك وتكرمنا بعزتك، وتنظر إلينا نظرة تجبرنا بها يا كريم. كلما علم أن الله وحده ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، كلما تيقن أن الله يخلق ويرزق ويعطي ويمنع ويخفض ويرفع، وأنه لا يستحق أن يعبد أحد بحق إلا هو سبحانه، وأن الله جل وعلا وحده له رداء العزة والكبرياء، وأنه لا يطلب شيء إلا بالله، ولا تدفع نقمة إلا بالله، ولا ينال مرغوب إلا به سبحانه وتعالى. كل من تيقن بذلك دل ذلك على علمه بربه تبارك وتعالى، وهو الذي فيه وعليه قضى أنبياء الله حياتهم صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. إلهنا ما أصغينا إلى حفيف شجر، ولا ترنم طائر، ولا خرير ماء، إلا وجدناها شاهدة بوحدانيتك، دالة على أن ليس كمثلك شيء، ليس كمثلك شيء، وأنك غالب لا تغلب، عدل لا تجور.